الحمد لله ذي العزة والجلال، غافر الذنب وقابل التوب، شديد المحال، مانح كل غنيمة وفضل، كاشف كل عظيمة وضيق. أحمده سبحانه على سوابغ نعمه وواسع كرمه وعظيم آلائه، وأشهد أن لا إله إلا الله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، أرسله إلى الثقلين الإنس والجن بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله سبحانه، فما أنتم في هذه الدنيا إلا مأمورون مكلفون، تعتريكم البلايا وتخترمكم المنايا وتترادف عليكم النعم، فلا تنالون منها نعمة إلا بفراق أخرى، ولا يحيا لكم أثر إلا مات لكم أثر، ولا يتجدد لكم جديد إلا ويبلى لكم جديد. وقد مضت أصول نحن فروعها، فما بقاء فرع بعد أصل، وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. أيها الناس، إن البشر بعامة محكومون بالجد والكدح، وقد خلقهم الله في كبد. كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها، وهم بين كادح ملتذ وآخر متألم. قد يضعفون مع المتاعب إلى حد الهوان، وقد ينتشون مع المنافع إلى حد الطغيان. والكيس من هؤلاء جميعا من لا يزيغ ولا يطغى، ويظل رابط الجأش متماسكا في حاليه كلتيهما، ويدفع نفسه دفعا إلى الوقوف بباب خالقه ومولاه، يسأله العفو والعافية في دينه ودنياه وأهله وماله، لأن إيثار العافية فطرة فطرها الله في الأنفس، إذ لا يحب البلاء والأوجاع إلا مختل المزاج مختوم الفؤاد، وإنه لا يدرك قيمة العافية إلا من فقدها في دينه أو دنياه. فالعافية إذا دامت جهلت، وإذا فقدت عرفت. وثوب العافية